السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المتتبعين القناة محمد الحارثي. اليوم عندنا سلالات غادي نرسلوهم من مدينة الدار البيضاء، غادي نعرفكم عليهم في هذا الفيديو. بسم الله ما شاء الله. هنايا عندنا couple ديال البابيون ما شاء الله، ربي يبارك ويزيد. غادي نهزهم وغادي نحطهم في الكرتونه، وغادي تشوفوا معنا الانثى الريكس والانثى الشانشيلا. ربي يبارك الصديق ويزيدوا ان شاء الله باذن الله. ما شاء الله، اللهم بارك وزيد. جبناه من الكرتونه ديالهم، ربي يسخر ليه الامور فيهم ان شاء الله باذن الله. تواصل معنا، كانوا كوبلات ديال البابيون. اليوم هذا ال couple غادي ترسل ليه، ربي ييسر ليه الامور. جبنا هنايا الانثى الشانشيلا ما شاء الله، اللي اختار ها يلا يسخر ليه فيها الامور. وعندنا الانثى الريكس ما شاء الله، ربي يبارك وزيد. اربع ارانب، عندنا couple ديال البابيون وجوج اناث، وحده شانشيلا وحده ريكس. ربي يسر لي الامور ويبارك للجميع، لكل الناس المربيين الارانب في كل مكان. تحياتي لكم جميعا. دايما ان شاء الله السلالة الممتازة ودايما الجديد. نتمنى له الخير والتوفيق، وربي يبارك له ويزيده ان شاء الله باذن الله، ويبارك ويزيد لكل الناس المربيين الارانب في كل المكان. باش ما نطولوش عليكم في هذه الحلقة، غادي نمشيو دابا حاليا، غادي نرسلوهم ليه وغادي نعطوه النمرة ديال الشيفور باش يتوصل بالامانة ديالو. تحياتي لكم جميعا احبابنا الكرام، نتمنى لي ولكم الخير. كونوا معنا في الموعد، كونوا معنا في الحلقة الجديدة. واللي ماشي مشترك في القناة يشترك في القناة، يفعل زر الجرس، يتابع فيديو بفيديو، باش اي واحد حب شي سلالة يكون معنا في الحضور. دايما كنوجدوا سلالات الارانب باش اي سلعه وجدات ان شاء الله كل واحد يدي اللي في رزقه، والرزق ان شاء الله باذن الله على الله سبحانه وتعالى. انتهت هذه الحلقة، السلام عليكم ورحمة الله.